السلام عليكم ورحمة الله. آه، نحن في بنياجوا، مكان صغير تقع بين الطريق، يعني من إليجا إلى هاجيتشي في سراييفو. وهنا سكن أو بيت صغير نحن نسميه في البوسنة كوخ صيفي للعطلة. مكان جميل جدا، كما ترى الطبيعة جميلة، وأيضا حواليكم الشقق والبيوت جميلة، ولا تبعد عن سراييفو كثيرا. يعني إليجا أصلا من إليجا لا تبعد كثيرا، وطريق متوفر. يباع بيت، والأرض حواليها ترى من هنا حدود الأرض، فيها دخول للسيارة قدامكم تمشي أمام البيت. وهذه الأشجار أيضا من ضمن الأرض، تقريبا أكثر من نصف دنم، يعني 650 متر مربع. الطريق من هنا تؤدي إلى بيت. سنقترب من بيت ونرى من أقرب. يعني ما زلنا نصور فيديو الأرض، تقريبا نصف دنم مع بيت صيفي. نحن جئنا من تحت الأرض نصور، يعني حديقة صغيرة ولكن جميلة جدا، مناسبة شجرة الكرز، خوخ أو تفاح. توجد شقة صغيرة في الطابق الأرضي مع المطبخ. وكما ترون هذا طريق يرى، طريق تودي من الإليجا إلى الهجيج وإلى مستار أيضا. مكان مناسب جدا للعطلات. جميل جدا. الآن سندخل في البيت ونرى ايش موجود في الداخل. هذا مدخل الشقة المنفصلة، الطابق الأرضي والطابق العلواني مع شرفة جميلة. سندخل ونرى. طبعا هذا يمكن تغيروه، وربما إذا أردتم ترميم، ولكن كله يعني جاهز للاستخدام. يعني هذا تغير الشقة صغيرة، لأن هذا بيت صيفي لأن ليس كبير. هذا في زاوية مطبخ، شقة وحمام. لبنان من هذه الزاوية. يعني كما قلنا هذا بيت صيفي للعطلات. لها حديقة جميلة جدا. هذا خروج من الطابق الأرضي. هذا كل أرض اليمين واليسار تابعة للشقة للبيت. والآن سنتحرك وندخل إلى الشق العلواني.
هذا مخزن صغير جدا من جهتين، من هذه الجهة ومن الجهة الثانية أيضا، موجود للأغراض يعني ما تحتاجونها، وما أدري مخزن. الدخول من فوق، وأيضا هذا أرض تابعة للبيت، هذا عنب وأشجار أيضا تابعة للأرض. جميل جدا يعني، تحتاج شوي يعني تضبيط وترميم ويكون مثل جنة يعني. مخزن من يسار، مخزن من يمين، والآن سندخل في الطابق العلواني. الآن ندخل اليسار، حمام صغير، ودخول هذا شوي أكبر الطابق ومريح يعني لبيت صيفي يعني. هذا ممتاز جدا يعني، ما يسووها فلل. ونحن الآن خرجنا على الشرفة، نصورها من داخل. هذا هو إطلال جميل جدا. تخيلوا تستيقظوا هنا بصوت صرصور. هذا إطلال من الشرفة. جبال إجمن وبيلاشنس أمامكم. وهذا أرض تابعة للبيت. كل هذا طبعا البيت يحتاج شوي ترتيب، ترميم، بويا، ولكن جميل جدا، ما تحتاج كثير. هي جاهزة كما هي يعني، جاهزة للسكن واستخدام، بس الأشياء الأغراض القديمة تخرجوها من بيت. هذا مطبخ صغير، بس لتصوروا يعني كم حجم البيت وترتيبا. جميل جدا، جميل جدا. وسعر البيت يعني ليس غالي، مناسب جدا، مناسب جدا. ونخرج، هذا خروج من بيت. ما زلنا في مكان بينيجو أو ميشيفيتشي، بس ليوريكم أنه كل البيوت اللي حواليكم بيوت صيفية، بيوت صغيرة جدا، بس لتقضي عطلة الصيف أو نهاية الأسبوع هنا. هادي جدا، طيب، مريح، جمال طبيعي كما ترون. كل الأبيات صيفية صغيرة. وهذا بيكونوا جيرانكم. هادي جدا، لا توجد سيارات ولستم بعيد يعني 10 دقائق من إليجا. ربما لا يرى من الأشجار، ولكن أيضا بيت صغير. هذا عادي يعني، بس بيت صيفي للعطلة. وكلب أيضا.
نبتعد. لا تزعل صديقي، هذا نادر جدا كلب نوعيته. وعلى اليمين دخول إلى هذه شقة. هادئ جدا.